السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. نتمنى باش تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله. اش اخباركم؟ كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. كي غاديين مع هاد الصهد وهاد الصهودات؟ الله يفرجها علينا يا سيدي يا ربي من عنده. اليوم ان شاء الله عاوتاني كما عادة ومولفاكم فيديو جديد في ايكيا. جيت نشوف اشنا هو جابو جديد واشنا هو حطو عاوتاني، واش كاين شي تخفيضات في الاثمنه، واش كاين شي حاجة زوينة جابوها، واش جابوا عاوتاني هداك الشيء اللي ما كيبقاوش يستعملوه نقصوا ليه من الثمن ديالو. المهم جيت نضرب جولة نشوف شنو كاين وهذا، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم الفيديو. نتمنى باش انه ان شاء الله يعجبكم. بقاو معايا في الفيديو هذا باش تشوفوني شنو غادي نشوف. كاينين بيروات، كاينين كراسة بحال هكا الناس اللي باغيين يبدلوا البيروات ديالهم. كيف قلت لكم بغيت نوريكم حتى الاثمنه بحال هكا الا كان في متناول الناس، علاش لا. الوليدات اللي كيقراو بغاو حتى هما البيروات ديالهم يجلسوا عليهم، الوليدات ولا البنيات كذلك بحال هكا يقدروا يراجعوا فيهم، يقضيو فيهم شحال من المسائل ديالهم. كما كنقول لكم هادشي الا كان الشخص في المتناول ديالو انه ياخذو، ما كانش في المتناول داكشي راه كيبقى عاوتاني على حساب كل شخص. الله يكون في عوان الجميع. انسان غير يضرب دوره ويكتشف بحال هكا ويشوف، يسجل فيديو ويشارك مع الناس هادشي اللي كاين. ان شاء الله يا ربي يعجبكم. وكما كتشوفوا معايا بالنسبة للبيروات والمكاتب راه بامكانكم انكم تعزلوا. الا ما بغيتوش تاخذوا bureau complet راه بامكانكم تعزلوا يا اما الكرسي بوحدو كيكون الثمن ديالو، ولا بحال هاد الطابله هادي ديال ال PC كيكون الثمن ديالها، اللامبه تقدري تاخدي عاوتاني كذلك البيرو بوحدو. يعني ماشي غتاخدي كلشي complet، داكشي كيبقى راجع ليك نتيا. جيت هنا كذلك نضرب دويره في هاد الاواني هادو، لقيت هاد القويميله هادي بهذوك les gants ديالها حتى هي ديري ليها الثمن ديالها. كاينه هاد القطاعه هادي كما كتشوفوا تبارك الله الاثمنه هي هذيك، ولكن الانسان كيضرب دويره ويكتشف وصافي، واخا ما غاديش ياخذ لي ما شرا يتنزه. كاينه هادي واقيلا غادي يكونوا كيستفوا فيها موانات. كاينه هادي ديال لافابو، شوفي زعما هادي كتكون كوزينه complète، يعني هادي كتجيك بحال هكا، كتجي كتدخل في كوزينه نيشان. وكما كتكتشفوا معايا هنايا هاد الجميلات الثمن ديالهم. المهم انا كنحاول انني نبارطاجي معكم ما امكن باش تشوفوا معايا الفيديو كيفاش داير، تشوفوا الاثمنه، تشوفوا الشكيلات اللي كيجيبوا جداد، تشوفوا داكشي اللي حاطين. كما قلت لكم راه انسان واخا ما غاديش يشري غير يتفرج في الفيديو صافي. هذه عاوتاني كتكون كوزينه complète بال matériel ديالها، بالماعن ديالها، باي حاجة غادي تخصها. شوفوا الاثمنه ديالهم حتى هما شحال دايرين ليهم. كتلقاو الاثمنه عاوتاني راكم شي تشوفوا 1800 1900، بحال هذه دايرة 399 درهم ديال اللي كتستفي فيها الطبيصلات والكيسان بحال هكا يتسقطروا. كتكون بحال هكا عاوتاني هذيك البوطه électrique، هاد البلاكار عاوتاني بالطبيصلات ديالو هذا، وكنطول من الفوق كنشوف المنظر كيفاش داير تماك من الفوق. انا حيت كتعجبني بزاف هاد ايكيا ديال عين السبع هي اللي كنجي لها، كنجيش لا ناخذ غير ليا انايا، كنجي بحال هكا الا خصها حتى الخدمة على حسب شي حاجة راه كنجيو كناخذها ليهم من هنايا. يعني هما خدامين غير مع هادو، حتى ال matériel ديالها زوين، ال matériel ديالها كيكون دايم وزوين، وعندهم داكشي الصراحة غزال. شوفوا هاد القويميلات كي كيبانوا على مزيناتهم. شوفي زعما كاين هادي الطيبي منا وهادوك التقيبات منين كتنفس، واخا الصراحة الثمن تا هو ما نهضروش عليه، غتكون كرانيت هادي. شوفي دايرة 999 درهم، يعني قولي 1000 درهم بحال هكاك. وبقيت بحال هكا كندور مع راساتي ونشوف شنو هو كاين وشنو ما كاينش. انا هنايا صراحة جيت غنضرب دويره ونصور وعجبني الحال، بغيت نشارك معكم هذا الفيديو. تبارك الله هذه ديال عين السبع راه كيجيو ليها الناس بزاف. شوفوا هذا البلاكار هذا ديال الكوزينة عاوتاني كي داير، داك ال canapé، هاد اللعيبة كيداروا فيها القريعات. شوف هادي شحال داير، 459 درهم. شو هاد لافابو هذا الروبيني، اي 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 اي، شوفوا هذا داير 2000 درهم كامل inox. ولكن يا خوتي راه الثمن ما نعاودش لكم، التشنشيط اكثر من هاد الحال سخون اللي عندنا هنايا. هاد الحال سخون داير بحالو بحال هاد الثمن ديال ايكيا. هادو زعما كاين 4 ب199 درهم. يعني خاصك طيبي وتردي معاه البال، انت غتحطي فيه وانت رد. مكانه كذلك دايرة 259 درهم، يعني خاصك تشوفي الوقت وتردي معاه، يعني على حسب الاثمنه. ايوا ان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش من المتابعة ديالكم اللي يخطيكم عليا. بقاو دائما متابعيني حيت دائما غادي تلقاو الجديد عندي. كنبغيكم بزاف ولا لا يخطيكم عليا.